سيادنا، السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا ال live. On va le faire encore une fois. Merci chaleureusement d'avoir partagé mes vidéos sur internet. On se passe directement vers les commentaires. Commentaire الاول، سليمة دو اكادير كتقول يا monsieur le live، واش ديتا شاركتي في شي عمل سينمائي؟ كنت فين؟ مع من بغات تشارك؟ مع من؟ داك النهار عيطوا لي في واحد الفيلم، قالك غتمثل شي مشاهد ساخنه، غتحيد حوايجك وغتقرب حدا الممثله. قلت له سي محمد، ضرب معنا البارد، رحنا بوالدينا. قال لي لا، خاصك تفرق بين الحياة الشخصية والحياة المهنيه. قال لي هنا راك travail وكتعري على الواقع. قلت له حنا ما كاينش عندنا هذا اللي غيكتب لنا شي سيناريو، غادي نعريو على الواقع بلا ما نعريو الممثلين. قال لي d'ailleurs واش احسن من هاد الممثلين اللي كيجيو كيتعراو؟ قلت له هذوك راه شاربين بول الضبع. يا لطيف يا لطيف على السينما عندك كي دايره. ندوزو ال commentaire الثاني، وفي العيطه ما انساني، خديجة دو طنجه كتقول يا monsieur le live، كان عليك تقبل بهذا الدور لحقاش انت ما معروفش وغادي تعود معروف. نعود معروف انا نحيد حوايجي باش نتعرف ولا اجمع راسك يا خديجه؟ انا الحمد لله معروف، سيري كتبيها ميسي في جوجل يطلعوا لك تصاوري ملي كنت صغير. ندوزو ال commentaire الثالث، عند مصطفى دو كازا، تحية لسي مصطفى، كيقول لك يا خويا انا خوك ريالي وراه قتلنا البارسا في الكلاسيكو. وانت شحال باباك ما تقتلش هاد براد بستين ريال، بغا تقتل البارسا قداش؟ وانت لو تقلب لك على شي خدمه، بقى مقابل القهوة وحال فمك. شجعوا ما شجعوا المنتوج الوطني، اللعابه عندنا والكاز والبطوله والحكام قلت لك الغديد. C'est la fin de ce live. Merci d'avoir été à l'écoute. الى اللقاء. شطرطر ولا غادا مصطفى نضرب العود.